المشاركة حلوة، ليش ما يشاركون؟ خلي يشاركون، بس ولكن مو بهاي النتائج وهاي الخسارات. يعني خسارة فادحة، 5 ويا الهلال، 5 ويا الاهلي، ما مجبورين عليه احنا اليوم هاي الخسار. يعني اليوم نادي الشرطة صار له اسم بكل الوطن العربي، يعني على مستوى اسيا اليوم مرعب هو نادي الشرطة، يعني 3 مرات بطل دوري. والله صراحة يعني مقابل الفرق السعودية، فرق السعودية متمكنة. أنا ما أبخس حق لاعبينا لاعبين الشرطة، ولكن يعني أنا أسمع اليوم يقولون ما مطينهم حقوقهم، وإن أنت اليوم لا تشتغل هسه كإعلامي 4 أشهر بدون راتب تعتزل المهنة. المدرب يعني صراحة أحمد صلاح جاي ينزل التشكيلة، واللاعبين هم نفسهم اللي الموسم السابق والقبله والقبله، ماكو تغييرات. يعني اللي جابوهم لاعبين افضل، يعني بالعكس افضل، ولكن ما ادري حظ.